يا فرحة عمري وأحلى زمان، لو حاسس مثلي كمان وقلبك على قلبي، طلع بعيني طلع بعد شوي، تأمل بعيني شو بتقول، بحبك أو ما بحبك، طيب دقة قلبك اللي هي شو بتقول. برافو، شكرا لك. انا علاش قلت لك لازم توا تسمعني اغنيه؟ عشان احنا عندنا لعبه تنجم تاثر على مقدرتك الصوتية وقتيا. معناتها اللعبة هذه يعرفوها في تونس باش نتعرف عليها، اسمها من يربح الهندي. يلا جيبونا شوية هندي. donc الهندي هو اكله تونسية خاصه. الاكلة التونسية هذه جيبها لنا الباندا، مش اكله تونسية، معناتها غله تونسية. الصبار هي من اطيب من اطيب. انت من اطيب، كثير بحبها. به. انت بتعرف قديش مفيدة هي؟ نعم. الا اذا فيها ضرب يعني. لا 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 لا، صحيحه، من عند من بحره قال الراجل. لا من انا مش عارفني. لا لا، هذا خاص بالبشر معناتها، مش بالباندا. يلا به باش نعطيك اسئلة مروان، وقت اللي تجاوب. مش غريب انه راح ينقرض يعني، انت هلا فهمت. وقت اللي.